شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ احوالكم؟ اموركم؟ اليوم جبنا لكم فيديو جديد. طبعا اليوم اول مقطع بالقناة، هذا اول مقطع بالقناة، سلسلة Clash Royale. مثل ما شفتوا بالعنوان، حرب لمدة 6 دقائق بس، يعني بس نسوي الجيش او البطاقات نبدلها. عندنا نحط العملاق، نستخدمه بدال البدال giant skeleton او skeleton عفوا. بس نروح للاعادات شباب، نروح للاعادات. okay، هاي الحرب لمدة هي 4 دقائق، بس لين تمددت قلت 6 دقائق. مشاهدة ما تشوفون طبعا، معلش الصوت شوية. okay شباب، ذبيت له هنا Valkyrie، هو ذبالي فارس نبيل او فارس. انا ذبيت له prince، هو ذبالي بيكي. ذبيت له حرامية، تقدمهم وشوية اخذ من البيت، ذبالي skeleton، ذبيت له هاي النار، فانتظرت ال Valkyrie وشفته شي نزل ذاك اللي ما اعرف شو اسمه. okay، ذبيت له minions، ذبيت له minions، ذبيت له Valkyrie، صارت تبخرا بالنص. فمثل ما تشوفون شباب، هو نقص دم، انا نقص دمه، وجي ياخذ مني البيت ونزل العملاق، خذ مني نجمة او تاج مثل ما يقولون. okay، بعد 30 ثانية او 25 ثانية بالتحديد ذبيت له هذني الصغار. ما تشوفون شباب، طبعا تعادلنا او هو فازاني، مو تعادلنا عفوا. اضافهم وقت 60 ثانية وفازني، وهيكي خلص شو اسمه. طبعا اللي يحب يجيب clan نا خليه يجي هنا مثلا، هذا clan اسمه العرب كؤوس القبيلة، هذا العرب اسمه. هسه نهجم هيك هجمة عادية مباشرة. اوف، طلع له خصم اسمه ما قبل هنا الامير، قبل هنا minions level 5، وذبالي فارس، وذب skeleton او goblins، ذبالي مفجر السور او wall breaker. تقدمهم ال minions والامير، ذب له هنا فارسه، ذبالي skeleton، جمع من ال skeleton. طبعا هسه اني ماخذ ثلاث ارباع قبيلته، وهاي ما اعرف شو اسمه والله بالتحديد. okay، بيكا بيكا بيكاها، بيكا مالته فاز على بيكاي، بس انا كتبت. ضمن هنا Valkyrie. طبعا انا Valkyrie اكرهها بس بالبطء، هي قوية بس اكرهها شي بطيء. okay، كائنات ال minion دبيته، ذبله بالله، ذبله غيلان، Valkyrie Valkyrie. طبعا انا افوز 100%، حتى لو بدون minion انا افوز. okay، خذيت نجمة من عده، او راح اخذ نجمة وخذيت نجمة. ناخذ له هاي النارية، كرة نارية. طبعا كلش تفيدنا، هاي اساسية بالتشكيلة مالتي. فهنا بقت دقيقة ونص، Valkyrie تقدر تفوز ولا لا؟ لا، ما قدرت تفوز. يذب ال prince، يا حبيبي اركض اركض اركض. المهم شباب، ذب له هنا Valkyrie، Valkyrie نجيب له من قائمة ال minion. okay، فزت شباب. طبعا خذت مني ثلاث نجمات او ثلاث توج. فهنا وصلنا لنهاية المقطع يعني، بس خلنا ناخذ هذني، يلا ننهي المقطع. okay، هنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسونا بال like والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.